ألمانيا المجر. كباتن دعوني أبدأ مع حضراتكم بسؤال كبير يطرح قبل مواجهة اسكتلندا أو ألمانيا المجر. هل فعلا تريكا مستوى المنتخب الألماني في المباراة الافتتاحية كان قوي جدا، أم أن ضعف المنتخب الاسكتلندي ساهم في هذا المستوى؟ علينا أن ننتظر مواجهة المجر لتقييم ألمانيا فعليا. هو بص، ألمانيا مش هتواجه صعوبات قوي في ماتشات المجموعات. الثلاث فرق اللي موجودين في المجموعة ممكن ماتش سويسرا هو اللي هيبقى الاختبار الصعب بالنسبة لألمانيا، إنما تبدأ مباراة الافتتاح وتكسب 5 دفعة معنوية كبيرة قوي. هو أعلى فنيا من الثلاث فرق اللي معاه، وأنا أرشح ألمانيا توصل، ممكن توصل سيمي فاينال أو توصل نهائي. خلي بالك يا مهند، ألمانيا مجروحة، ألمانيا فقدت هيبتها. آخر 2 كاس عالم الخروج من دور المجموعات، آخر يورو الخروج من دور ال16. فهذه البطولة أعتقد إن هي هترجع الهيبة ليها. إزاي ترجع هيبتك في خلال الثلاث مباريات اللي في المجموعات؟ أداء كويس، نتيجة كبيرة تخلي المنافسين يخافوا منك، يخلي المنافسين يخافوا منك. فأنا أشوف إن البداية كانت مقنعة نوعا ما. 5 أهداف، ظهور أبرز نجوم المنتخب الألماني بحالتهم، الفورمه بتاعت الانديه بتاعتهم، فدي ميزه بالنسبه للمنتخب الالماني. فاعتقد انا زي ما قلت لك مش هيواجه صعوبات قوي في مباراه المجموعات، هيصعد اول مجموعه. الاختبار الحقيقي او الصعب بالنسبه له سويسرا، بعد كده لو طلع اول مجموعه هيلاعب تقريبا افضل توالد. فاعتقد ان هي البدايه بدايه قويه بالنسبه للمنتخب الالماني. انما فنيا هو نجح، فنيا هو نجح، تنظيميا لا ما نجحش. ونتكلم بقى على الحاجه التنظيميه، لانهم هارونا في كاس العالم ويحط ايده فوق بقه، لا احنا بنحط بقى ايدينا فوق عينينا، لان التنظيم سيء. عندكم مشاكل، عندكم شغب، عندكم استادات بتنزل من المطر فيها بينزل. فورونا بقى. والعالم الصغيره، الجيل الصغير المبهور بالغرب واوروبا، انسوا ال10 شهور دول كشفوا الجميع، كشفوا اوروبا، كشفوا امريكا، كشفوا كل الدنيا. فالجيل الصغير بتاعنا يفتح عينيه، يفتح عينيه. كرة بس، مش كرة بس، لا. فالجيل الصغير يتمسك ببلادك ويبقى عندك هوية، والحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. الحمد لله على نعمة الإسلام. ترك دعنا ندخل في صلب الموضوع ونقترب من الأمور الفنية والتكتيكية، ونأخذ بعض الحالات من مواجهة ألمانيا اسكتلندا، ونشرح كيف أجاد المنتخب الهولندي وأين تفوق ناجلسمان مع لاعبيه، خصوصا دائما المنتخبات لا تتحصل على وقت كبير مع اللاعبين. بص، هو الاستحواذ كان أعلى، بس استحواذ فعال. ليه استحواذ فعال؟ لأن معظم التمريرات خارجة من توني كروس. توني كروس بيغير اللعب الشمال واليمين، محطة أساسية، عمل 102 تمريرة، 101 صح. اللعيبة اللي بين الخطوط سواء موسيالا سواء فيرتس سواء جندوجان عندهم المساحة دايما يشتغلوا قدام المدافعين، وأجادوا فيها قدام اسكتلندا. استحواذ بمحطات أساسية بين الخطوط، لعيبة بين الخطوط ما بتفقدش الكورة، دقة تمريرها فوق 90%. فالاستحواذ بتاعك يخليه فعال ويخلق خطورة على المنافسين، ولعيبة في المساحات الضيقة ترنات، على طول تمريرات، ودقة التمريرات بتاعتهم على طول يروحوا مباشر، فلعب مباشر متعبين لأي فريق قدامهم. فالنهارده المجر لازم يخلي باله من الأطراف وعمق الملعب وبين الخطوط، ودي اللي كانت الحاجات السلبية اللي ظهرت في المباراة الأولى للمجر قدام سويسرا. هنا المساحات اللي موجودة ما بين المدافعين ولاعيبة وسط الملعب مساحات كبيرة قوي. النهارده لو المساحات دي موجودة هيشتغلوا عليها في موسيالا وفيرتز وجندوجان، هيهروا منتخب المجر. فلازم منتخب المجر دفاعيا يبقى نوعا ما فيش مساحات يشتغلوا عليها. سيبك من حته الضغط العالي، ما بيعملوش ضغط عالي، انما ازاي تنظم نفسك تحت الكوره. لو المساحات كبيره وزي موجوده لعيبه تستلم بين الخطوط وتمريرات في العمق هتتهري. فما بالك بقى جوده سويسرا، عندها جوده، انما الجوده الاعلى عند المنتخب الالماني. فلازم العمق بتاعك والمساحات اللي موجوده حوالين المدافعين تبقى موجوده، يبقى في ضغط. انما ده ما كانش موجود. لو ظهر منتخب المجر زي ما ظهر قدام سويسرا 3-4 لألمانيا. هو دوره مهم قوي يا ياسر توني كروس في عمليه البناء الهجمات، انما هو صعب ان انت تراقبه. اقول لك ليه؟ لان هو ذكي قوي، هو ما عنده حريه مهند في عمليه بناء الهجمه، ينزل ما بين سنتر باكين او يروح شمال ويمين السنتر باكين. فاللي هيجي يعمل عليه مان تو مان هيفضي المساحه. لو انت جبت مثلا خليت واحد من لعيبه وسط المجر يمسك
توني كروس مان تو مان. لا انا مهاجم عشان كده اقول لك مهاجم انا مش أيوة ماشي، ما هو اسكتلندا عمل كده، خلى مهاجم يروح عليه. تعرف عمل ايه؟ راح دوخه شمال ويمين. هو ما يمكن ما يشاركش في عمليه التمرير، انما يخلق مساحات للاخرين. وميزه عند المانيا عندها 4 صناع لعب. عندها توني كروس، جاندوجان، موسيالا، فيرتس، وخامس اضيف ليهم خامس الا وهو الضغط العكسي بتاعهم لما يفقدوا الكوره. على طول يسترجعوا الكوره بسرعه في خلال 6-7 ثواني. فعندهم 5 صناع لعب مميزين قوي، فانت صعب تجاريهم. فانت ما عليك يا ماركو روسي تعمل ايه؟ تسيب الكوره، تسيب الاستحواذ، امن خطوطك، العب على اخطاء الالمان، نزل الباص والكرات الثابته، لان هم مميزين منتخب المجر في الكرات الثابته، عندهم 7 اهداف في التصفيات. المجر ما خسرتش في التصفيات ولا هزيمه. فربما التوقعات العاليه لمنتخب المجر قبل البطوله اثر عليهم في المباراه الاولى يا مهند، فخدوا شوط عقبال ما يستعيدوا توازنهم. انما دي المباراه الاصعب للمجر، وخساره سويسرا ربما هتكلفها الكثير، وربما تكلفها الخروج من الدور الاول. المباراه الاولى ترى على فكره المجر وسويسرا رغم ثقل النتيجه كانت 50 الاستحواذ، اخطاء فرديه. إيه؟ اخطاء فرديه 50 كان الاستحواذ يعني، ولكن النتيجه كانت كبيره على المنتخب. كان متوقع انه يظهر ظهور ايجابي مثل يعني ظهور اوكرانيا السيء اللي كان الكل كان يتوقع العكس. اعتقد ان المنتخب الاسكتلندي عنده اكثر امكانيات، قادر بيظهر احسن وجه. وطبعا مع الفورم الكبير للمنتخب الالماني، كل اللاعيبه تقريبا كانوا في احسن مستواهم، لكن النتيجه اعتقد انها كانت قاسيه على المنتخب الاسكتلندي وليست الحقيقه. اعتقد انه مباراه اليوم مش تكون مباراه مغايره. المنتخب المجري يعرف المنتخب الالماني بصفه جيده، عديد اللاعبين المتواجدين في البطوله الالمانيه ويعرفوا كذلك المنتخب الالماني ولاعبين المنتخب الالماني. نتائج المنتخب المجري او المقابلات ما بين المنتخب المجري والالماني في السابق القريب لم تكن في صالح المنتخب الالماني، تعادلان وفوز. شاهدت في شهر يعني في اول السنه مباراه في برلين كسب المنتخب المجري وكان احسن، منظومه دفاعيه قويه جدا، اربك وكان صعب على المنتخب الالماني. اعتقد ان مباراه اليوم ستكون مباراه مغايره، مباراه ممكن يوجد فيها المنتخب الالماني صعوبات. تاريخيا مواجهه المنتخب المجري بالنسبه لألمانيا لم تكن سهلة كما أكد الكابتن كريم حقي، حتى على صعيد الانتصارات انتصرت ألمانيا 13 مرة، انتصر المنتخب المجري في 12 المباراة، وكان التعادل في 12 مباراة. هذا مجموع المباريات بين الفريقين، آخر 3 مباريات تفوق مجري حتى وصل في لايبزيغ هناك انتصر المنتخب الألماني 1-0. لكن الآن نحن نتعامل مع حاضر، نتعامل مع منتخب ألماني بدأ أمام اسكتلندا بقوة رهيبة، ومنتخب مجري بدأ سيء في الشوط الأول، عدل الكفة في الشوط الثاني قبل خطأ أوربان الذي قضى على طموحاته بالخروج حتى بالتعادل أمام سويسرا. وهذا الأمر التاريخ هو أكثر ما يرفع معنويات يعني المنتخب المجري أمام المنتخب الألماني. هو يبحث دائما أن التاريخ أعطاه الفرصة وأعطاه الأمل في كون أنه يكون هو منافس يستطيع على الأقل أن يصعب الأمور دائما على المنتخب الألماني. فهذا من باب أولى أنه يعطي داعم وثقة أكثر في دخول المباراة، لأنه هو داخل مباراة اليوم لن يخسر أي أمر. إذا خسر خرج من البطولة، إذا يبحث أقل الأمور على التعادل وبناء على يعني حسابات أخرى وحسابات ليست في يديه، هي في أيادي المنتخبات الأخرى. فالمنتخب المجري لن يكون يعني لقمة سائغة أعتقد بالنسبة للمنتخب الألماني، خصوصا أنه يعني تماما زي ما قال الكباتن والكابتن كريم أنه هو لاعبي المنتخب المجري يعرفون الألمان وطريقة اللعب الألمانية بشكل كبير جدا يعني. فالمنتخب المجري سيصعب المباراة.